جلس الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم مع صحابته أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وأبو ذر الغفاري. فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أحب ثلاثة من هذه الدنيا: أحب الطيب والنساء وقرة عيني في الصلاة. وقال أبو بكر الصديق: وأنا أحب ثلاثة يا رسول الله: أحب النظر إليك، والجلوس بين يديك، وإنفاق مالي عليك. وقال عمر بن الخطاب: وأنا أحب ثلاثة يا رسول الله: أحب الأمر بالمعروف، والنهي عن المنكر، وقول الحق ولو على نفسي. وقال عثمان بن عفان: وأنا أحب ثلاثة يا رسول الله: أحب إطعام الطعام، وإفشاء السلام، والصلاة بالليل والناس نيام. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: وأنا أحب ثلاثة يا رسول الله: أحب إكرام الضيف، وقتال المشركين بالسيف، وصيام رمضان في الصيف. وقال أبو ذر الغفاري: وأنا أحب ثلاثة يا رسول الله: أحب الجوع والمرض والموت. فقال له الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: عجبا لك يا أبا ذر، أتحبها والناس تكرهها، فكيف ذلك؟ قال: أحب الجوع لأنني إذا جعت رق قلبي، وأحب المرض لأنني إذا مرضت خف ذنبي، وأحب الموت لأنني إذا مت لقيت ربي.